السلام عليكم يا شباب، اليوم حنلعب لعبة Moving Out. لا تنسوا ال like وال share وال subscribe وتوصلوا القناة لل1000 مشترك، وحنترككم مع الفيديو. كمل يلا. شيل مع الكنباية خليل، او اخطأت شلتها من الطرف الغلط. خليل من الزاوية ايه هون، ايه كمل كمل، تعال نحطها هونيك بالزاوية بالاخير. لف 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 هيك، رجع كأنه عم نصمم هيك. okay بس عن طرف هنا الرجعة. انت كمل، روح روح جيب اغراض، روح حاول تشيل براد شوي قبل ما ادفش الكنبة. شكرا عشان كسرت الزاز. بعد شوي شكرا، تعال هلا فيك تساعدني. يلا تعال. او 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 على البراد. وهونيك بالزاوية رح نحطها فوق. هون؟ ايه. او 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 قرب شوي، ايه اترك، وقف بعد شوي هيك، نلزقه على الحيط. نلزقه لبين ما اقول عند التخت. هيك حيزبط معي. التخت حنحطه هون، شوف جنب الكنبة. إيه. البنك. البراد بده تقريب، خليني اقربه واخلص. so. حاول تشيل التخت، جاي اكثر من عندك. استنى. إيه. روح على طرف الراديو. او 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 هدي هدي، ايه هيك. يلا يلا ارقد بهاي شوي بتأسرع. هون نحطه هيك. لا لا لا، جنب الديوان قلنا. ايه يلا شيل شيل معي. او او اخطأنا، يلا شيل. ايه يلا حطه. حروح انا اشيل منقل بالهيك، هدول الشغلات اللي برا. الكرسي اهم شي عشان كتير كبير حياخذ مساحة. المنقل بقدر، او بسم الله، المنقل بقدر بحطه هون، او بسم الله ما بدنا نخربه. ارقد ارقد بال X، ارقد ارقد ارقد. وب اقرب كرسي شوي هون، وانا بقرب لك اياه. روح كمل. عفوا. اي شمال ما فيش تلفزيون. شوي شوي طاولة إلها مشكلة. فيني ايه بالمربع فيني اشلفها. بدها شخصين. لا شخص، بدها شخصين لتشلفها. تا شيلها معي شوي للطاولة. اترك التلفزيون مشان نشلفها. شيل من الطرف الثاني. مربع. انت بالطرف الغلط كنت، بس عادي. ايه ايه صحيح نشلفها. تعال عندي من هذا الطرف. ارجع شوي لورا، ارجع. ايه اكبس، ايه اكبس مربع. 1 2 3. ايه حلو، كسرتها. بعض الشغلات فيك تسلفها لحالك. حلو اذا الشغلات الصغار شلفناهم فوق الشغلات، ما؟ يلا تعال. لا شلفتها بالمحل الغلط. نفس الكراسي او نسينا لك. لا لا شوي. انا بشيل لك اياه، انت كمل شغل. اذا شي ما زبط معك وانا هون انا بكمله عنك. انا بشلف من هون من الشباك. شوف احسن ما اعذب حالي من هون. ووب وليه هالمرة ما زبطت معنا. الساعة 4 اسلام على السريع على السريع. اوه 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 يلا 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 3. شلفت لك اياه بالغلط. تعال بكبس مربع بدل ما اشيل. انا شايل اخر شغلة. بسم الله. تعال شيل معك طاولة. او خلصوا خلصوا، انا معي الاخيرة. يلا تعال تعال اركب اركب، انا رحت لحالي bye. سحبت عليك. هاي بتكون نهاية المقطع. لا تنسوا ال like وال share وال subscribe، تشتركوا بالقناة، وبنشوفكم بالفيديو الجاي.